اهلا بكم في قناة الصيدلية، وهنتكلم معاكم النهاردة عن اطعمة هتزود عدد الحيوانات المنوية عند الرجال. الاطعمة اللي بتزيد عدد الحيوانات المنوية عند الرجال هم 11 نوع معانا النهاردة. هنتكلم معاهم مع حضراتكم وهنشرحهم بالتفصيل ونقول لك فوائدهم ايه. وال11 نوع دولت بينتجوا حيوانات منوية صحيحة، يعني ال 11 نوع اللي انا هقولهم لك دمت الحيوانات المنوية بتاعتهم كلها صحيحة، ما فيهاش حيوانات منوية مشوهة. تمام. يبقى هنتكلم معاكم دلوقتي، وهي أطعمة لا حبوب ولا كبسول ولا قراص. تمام. يبقى بنتكلم في أطعمة، في أكل أنت هتاكله، مش هتشتريه من أي صيدلية، مش هتجيب أدوية. تمام. يعني أنت دلوقتي في الأكلات. تمام. يعني انت تقدر تجيبها وتعملها في البيت، تقدر تشتريها من اي محل، تقدر اللي انت عايز تجيبها من اي ماركت، يعني من السوق، من الماركت، من اي حاجة هتقدر انك يعني توفرها بسهولة. تمام. وكمان مش الناس اللي تقول لك انا معدتي بتوجعني من الكبسولات والاقراص والكلام ده، لا، هي مش برشام. النهارده هنتكلم عن اطعمة، مش هنتكلم عن كبسولات او اقراص. تمام. هنتكلم معاكم النهارده عن اول نوع، وهو السبانخ. السبانخ يا جماعه مفيده جدا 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 جدا، وهنتكلم عليها. يعني ال 11 نوع دولت هنتكلم بالنسبه للفوائد عند الرجال في زياده الحيوانات المنويه، مش هندخلكم في تفاصيل تانية، ولا هنتكلم معاكم في حاجات وندخلكم في دوامه ونقول لك مثلا ده مفيد لكذا وكذا وكذا كذا. لا، انا هكلمك عن الفوائد المخصصه لزياده الحيوانات المنويه. اول حاجه وهي السبانخ، بتعد حمض الفوليك اسيد، مهمه جدا، غنيه جدا بحمض الفوليك اسيد. وحمض الفوليك اسيد ده مهم جدا لانتاج الحيوانات المنويه عند الرجال الصحيحه الغير مشوهه، الصحيحه الغير مشوهه. ويعتبر السبانخ من انواع الخضار الورقي مصدر غني لهذا الحمض. تمام. يبقى معانا قلنا اول حاجه السبانخ. تاني حاجه معانا هنا وهي الشوكولاته الداكنه. الشوكولاته الداكنه بتزود عدد الحيوانات المنويه، ودي حاجه معروفه او مشهوره جدا في زياده انتاج السائل المنوي وعدد الحيوانات المنويه، ومصدرها غني بالاكسده، مضاده للاكسده، مصدر غني مضاد بالاكسده. تمام. وتالت حاجة معانا النهاردة وهي الطماطم. الطماطم بتحتوي على مضادات الأكسدة، وبتعمل بشكل كبير على تحسين جودة الحيوانات المنوية من حيث تغذير حركتها وعددها. يعني بتخليها كتير جدا، وحركتها بتكون كويسة، يعني بتخلي حركتها سريعة وكمان عددها أكتر. الطماطم اللي هو في ناس بيقولوا عليها قوطة. تمام. الطماطم أو القوطة يعني عنصر مضاد للأكسدة، وهو بينتج حيوانات منوية كتيرة جدا، وزائد ان هو بيزود حركتها وعددها. رابع حاجة معانا وهي عين الجمل. عين الجمل يا جماعة دي معروفة زي ما بيقولوا هي المصدر الغني بالأحماض أوميجا 3. أوميجا 3 ناس كتير قوي تاخدها يقول لك أنا عاوز حاجة فيها أوميجا. تمام. عين الجمل يعني مصدر غني بالأحماض أوميجا 3، وبيساعد على زيادة إنتاج الحيوانات المنوية عند الرجال. هو بيساعد زيادة إنتاج الحيوانات المنوية عند الرجال، زائد إنه بيعمل على زيادة تدفق الدم إلى الأعضاء التناسلية عند الرجال. يبقى هو كمان أول حاجة عين الجمل بتساعد في زيادة الحيوانات المنوية عند الرجال، زائد إن هي بتعمل على زيادة تدفق الدم إلى الأعضاء التناسلية لدى الرجال. يبقى معانا كمان العنب الأحمر. العنب الأحمر بيحتوي على مضادات الأكسدة قوية، تعمل على الحفاظ على درجة الحرارة في الأعضاء التناسلية عند الرجال، وبالتالي بتحسن من إنتاج الحيوانات المنوية ونوعيتها وقدرتها على الحركة، ولذلك تعد من أشهر الأمثلة على الأطعمة التي تزيد عدد حيوانات منوية عند الرجال. يبقى العنب الأحمر خصيصا بيزود الحيوانات المنوية عند الرجال، لأنه بيحتوي على مضادات للأكسدة قوية تعمل على الحفاظ على درجة الحرارة في الأعضاء التناسلية عند الرجال. بعد كده معانا الموز. الموز يا جماعة يعتبر الموز فاكهة غنية بفيتامين بي 6، والذي يؤدي لزيادة إنتاج الحيوانات المنوية في الخصيتين عند الرجال. يبقى الموز بيزود الحيوانات المنوية عند الرجال.
يبقى الموز يا جماعة فيه فيتامين بي 6، وبفيتامين بي 6 ده هو المسؤول عن زيادة الإنتاج الحيوانات المنوية في الخصيتين عند الرجال. وكمان الموز بيحتوي على فيتامين أ، وكمان الموز بيحتوي على فيتامين بي 1، وكمان الموز بيحتوي على فيتامين ج، وهو المسؤول عن جودة الحيوانات المنوية عند الرجال. يبقى الموز بيحتوي على أكتر من فيتامين، يعتبر في الفواكه اللي احنا قلناها والاكلات او الاطعمه اللي احنا اتكلمنا عنها يعتبر افضلهم الموز، لانه كمان بيعمل على زياده الرغبه الجنسيه والدافع الجنسي عند الرجال. بعد كده الرمان بيحسن مستويات هرمون الذكوره، وبالتالي يعمل على زياده انتاج الحيوانات المنويه وجودتها، وكذلك يحتوي على الالياف التي تزيد قدرة الرجال على الانتصاب وزيادة الرغبة الجنسية. يبقى الرمان بيزود انتاج الحيوانات المنوية، زائد ان هو بيخلي فيه حافز على الانتصاب وزيادة الرغبة الجنسية عند الرجال. يبقى معانا الموز والرمان بيزودوا الرغبة الجنسية، زائد ان هما بيزودوا عدد الحيوانات المنوية عند الذكور او الرجال. تمام. بعد كده يا جماعة معانا الثوم بيحتاج على عنصر مسؤول على تنشيط الدورة الدموية ومنع تضيق الشرايين والأوعية الدموية، وبالتالي يزيد من تدفق الدم إلى الخصيتين، والتي تحمي الحيوانات المنوية من أي أضرار. يبقى الثوم هو عنصر مسؤول عن تنشيط الدورة الدموية ومنع تضيق الشرايين والأوعية الدموية، وبالتالي بيزيد من تدفق الدم إلى الخصيتين التي تحمي الحيوانات المنوية من أي أضرار. وكذلك الثوم بيلعب دور كبير في إنتاج الحيوانات المنوية الصحيحة. يبقى الثوم بيزود تدفق الدم، تمام، في الأوعية الدموية والشرايين، زائد إن هو بيحمي الحيوانات المنوية من أي أضرار، زائد إن هو له دور كبير في إنتاج الحيوانات المنوية الصحيحة، إنتاج الحيوانات المنوية الصحيحة. وبعد كده معانا الجزر يعتبر من أهم الخضروات التي تحتوي على نوع مضاد الأكسدة، والتي تعمل على الحفاظ على صحة الحيوانات المنوية عن طريق تقييد الجذور الحرة، تقييد الجذور الحرة التي تعمل على المواد المضادة للأكسدة. أيضا تعمل على تحسين حركة الحيوانات المنوية من خلال مساعدتها على السباحة نحو البويضة بشكل أفضل. يبقى هنتكلم معاكم بعد كده عن زيت الزيتون. وزيت الزيتون يعتبر مفيد لكل حاجة، ناس كتير بتستخدمه، ممكن بيستخدموه يوميا. زيت الزيتون، الاستهلاك المنتظم لزيت الزيتون يعمل على خفض مستويات الكوليسترول السيء في الدم، وبالتالي بيحفز تدفق الأكسجين إلى الخصيتين والسماح بتكوين الحيوانات المنوية السليمة أو الصحيحة. يبقى زيت الزيتون بيضيف تدفق الأكسجين إلى الخصيتين والسماح بتكوين حيوانات منوية سليمة أو حيوانات منوية صحيحة. بعد كده معانا البيض يا جماعة مشهور جدا جدا جدا، ومن الأطعمة التي تزيد الحيوانات المنوية، وهو غني بحمض الفوليك والزنك. حمض الفوليك والزنك ده يعني كفاية لوحدهم ان هم بيفرزوا هرمون الذكورة، مما يساعد الى خصوبة الرجال. ويعتبر البيض من المواد الغذائية التي تساعد في إنتاج الحيوانات المنوية القوية والصحيحة، وهو أمر مهم للخصوبة لدى الرجال. يبقى البيض هو في مصدر غني بحمض الفوليك والزنك، وكمان هرمون الذكورة، بيزود هرمون الذكورة، وكمان بيساعد من زيادة الخصوبة عند الرجال، وكمان من المواد الغذائية اللي بتساعد في إنتاج الحيوانات المنوية القوية والصحيحة، وكمان هو مهم جدا للخصوبة عند الرجال. وما تنسوش لايك والاشتراك في القناة الصيدلية، وشكرا ليكم.